احنا رانا من ولاية قسنطينه، احنا نجيو للبحر، يعني سكيكدا رانا من هواة البحر. قبل ما يبدا احنا ديما نجيو للبحر، وكي يعود جو مليح كسخانه بزاف نجيو هنا نبروفيتيو. لشات في الاول تاع la saison نجيو باش نبروفيتيو. هذا مكان الغاشي ما كانش، الحالة مليحة، ال calme، زيد week-end نجيو باش نرفهوا على انفسنا. انا جاي من قسنطينه اليوم. والله يا خويا déjà الجو مليح، انا مليح للعومه، مليح للتحواس، مليح للبحر، مليح الواحد يبدل الجو، يكسر ال rythme تاع الخدمة هذاك، تما يجي يبدل الجو هنا. اليوم رانا في الشط، شواطئ اسطورة. شواطئ اسطورة، الحال راهو الجو عندنا سخون ياسر. راني اليوم هنا مع العائلة، جو عندي ضياف، حبيت نجيبهم عندنا لسكيكدا parce que اليوم الشواطئ راها نظيفة ياسر. قصدنا الشواطئ اللي اليوم اللي سكيكدا. الاول حاجة لان اليوم عندنا الحرارة مرتفعة، نظافة الشواطئ ربي يبارك ما شاء الله. وقصدناها ايضا اللي قال الاخر للطيبه تاع اهلها.